ايه دي؟ وايه ده؟ وايه ده؟ مفيش. جاي المخ دلوقتي واقفه على غير العادي. امشي. وايه دي؟ معرفش. بص له كويس. ايوه من ريحته ده عود. يا حبيبي يا صابر. بس يا ست انت. ايوه يا عمر. ودلوقتي ممكن تقول لي فين الاتجاه؟ لفوق؟ لا ما عرفت. ملحوظة كويسة جدا. وانت بنت ولا ولد؟ ولا انت حاجة تانية خالص؟ صابر بحلفك بربنا يا صابر. ما تتدخليش يا ست انت. واذا كنت حاجة تانية خالص لو حطيناها في المية الباردة ممكن تعمل طش. طش لا. مبروك يا ست وفية، جوزك في أحسن حال وصحته زي البوم. يا دكتور ازاي تقول الكلام ده وهو عمال يهطرس بكلام ملوش معنى وفي حيطه في راسه كمان. حيطة؟ حيطة؟ ده كلام رايق. أنا كمان عندي حيطة، هي ممكن تقع. أما حيطة عجيبة. المجنون ده اللي انت جايبه ده. تعرف إيه اللي المفروض تعمله؟ حط لها دعامات قوية من الخشب وحيطها 3 في 4 وهيصلح الحال. وأنت يا ست وفية عايزك تفتخري كده وتشهيصي جوزك عنده حيطة، يعني تمشي في الشارع ترفع راسك لفوق وتقولي للناس كلها جوزي عنده حيطة، جوزي عنده حيطة، جوزي عنده حيطة. لكن يا دكتور ازاي ياخد البيت بعد كل ده؟ انت عارف مين اللي قاعد على البيت؟ والراجل اللي قاعد قدامك ده لما يفرح ويتبسط عمال يستخبى زي العيال ودلوقتي شايف الجاز معود وانت تقول انه طبيعي؟ في مجال شغلي وخبرتي واختباراتي بتبان الأعراض دي طول الوقت. يعني في الأيام اللي احنا عايشين فيها دي دلوقتي اعتبر الإنسان مريض إذا اتجرأ وسمى الجزمة جزمة. يا جزمة. مالك؟ مستغربة كلامي؟ لكل وقت علامات واللي بتبان فيه طول الوقت. ومن الحاجات اللي بتميز عصرنا الشوشرة في الأفكار. عشان كده احنا في حاجه لمساعدتك يا دكتور. قول لي يا صبحي، ايوه يا باشا. انت طولك قد ايه؟ يعني تقريبا تقدر تقول اطول من المتوسط بشويه، بس ايه اللي انا ممكن اقدر اعمله؟ ده بس فكرك اللي بتحصل وبس. ايوه فيا. لكن دي حاجه تخص حياتك بتخيل. ما تقلقيش يا ست وفية، موجود علاج لكل حاجة. وما تقلقش انت كمان، وقف معروض كفو.